السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته حبيباتي. فيديو تاني اليوم. كنحاول يعني ما دام عندي شويه الوقت انني نحط لكم جميع الحوايج اللي انا وعدتكم بها. وكما كتعرفوا يعني صافي بزاف ديال الوقت اللي يعني كنت وعدتكم انني نحط لكم زيت ديال تساقط الشعر، وتعطلت عليكم. اسمحوا لي لانني ديجا كنت كنجربها، وثانيا يعني خاص واحد الوقت باش الانسان يعني يشوف النتيجه ديالها. واليوم ان شاء الله حان الوقت باش يعني نشاركها معكم. هي زيت اللي هي رائعه جدا لتساقط الشعر، والصراحه فيها مواد اللي هما فعالين يعني 100%. غادي نحاول انني نبارطاجيهم معكم بخلاصه وباستعجال. الوغ كنت قيدتهم يعني عندي باش ما ننساش. ها هما عندي هنايا. الوغ داكوغ، دونك هادو هما الزيت، وهانتوما كتشوفوا يعني لا دات فاش بديت انا كنجربها لو 5 اوت، يعني من تقريبا 5 في شهر 8. الصراحه كتعرفوا يعني دازت شي حوايج وشي امور اللي ما خلاتنيش انني نضابط في التطبيق ديالها، ولكن الصراحه هي زيت فعال جدا، وغادي تشوفوا النتيجه ديالو في نقول لكم في 2 سيمانات كتبقى تبان لكم ديجا الخلفه. وهذا هو الحاجه انا اللي عجبتني فيه، انه كيساعد بزاف على الخلفه. ومع المده يعني كتبداو تشوفوا ان دوك الفراغات، بالخصوص الفراغات اللي تيكونوا في الجناب ديال الشعر، كتحسوا بانهم يعني بداو تيعمروا. فقط خاص البنات على الاقل 2 مرات في الاسبوع. يعني انا كنلاحظ يعني الاسبوع اللي كنبقى مثلا نكون منضبطه وكنستعملها 2 مرات في الاسبوع، سبحان الله كتبداو تشوفوا النتيجه. ومنين كتبداو تعطلوا بحال دوك منين ما كتبداو تقطعوها، بحال دوك الشعيرات الصغار اللي كيكونوا تيخرجوا، يعني تيبداو بحال تينقصهم التغذيه، وبحال تيبداو يتلاشاو. دونك منين صراحه كتتبعوها وكتبداو منتظمين عليها، كتحسوا بواحد شنو كنسميوها، بواحد النتيجه زوينه صراحه. دونك انا كنت سبحان الله هاد الوصفه عملتها 2 المرات. درتها المره الاولى هي اللي كنت كنخدمها، وكنت بغيت نعاودها باش نصورها لكم، وسبحان الله عاودتها ولكن ما تسجلاتش. يعني لقيت راسي ما كاين لا فيديو لا والو، دوكو بقات عندي يعني كميه كبيره منها. دونك فوالا اليوم ان شاء الله كتاب اننا نبارطاجيوها. ما نقدرش نعاودها بالنسبه لكم يعني مباشره، لان ديجا عندي منها بزاف، عندي ديجا الدوبل تاع هاد الكميه هادي. دونك ما غادي نقول لكم يعني الوصفات، نقول لكم المقادير ونشرح لكم الطريقه. دونك اول حاجه ولا باز ديالها هي زيت، هانتو نوريكم زيت القنب. زيت القنب هي الزيت ديال الكيف. حاولوا انكم تلقاو الزيت ديال الكيف، داكوغ. غادي تستعملوا معها نتمنى تكونوا كتقيدوا، يعني غتستعملوا معها ملعقتين كبيرتين ديال اوراق السدر مطحونه. تشدوا اوراق السدر غطحنوها وغديروا 2 معالق كبار زيت القنب. انا مثلا استعملت، شوفوا الكميه تقريبا نقولوا كاس، داكوغ، كاس ديال زيت الكيف مع 2 معالق ديال مسحوق السدر. البنات السدر عنده واحد المنافع واعرين للشعر. فقط للافاده، فقط لمعلوماتكم، ان حتى لي ناتوروبات يعني الكبار، وحتى في لي فورماسيون الكبار، كنلقاوهم في جميع الحوايج ديال الشعر كيهضروا على السدر، كيهضروا عليه بزاف. يعني سبحان الله حنا كيفاش كاين عندنا في الثقافه ديالنا وفي الدين ديالنا، و كيوصل بينا واحد العمر باش كنلقاو ان اخرين كيستعملوه، وحنايا كنتجاهلوه في كل نهار عندنا يعني في الوصفات ديالنا. دونك نكملوا. قلنا ملعقتين ديال مسحوق السدر، زائد ملعقه صغيره ديال اوراق السدر كامله، وديروها جافه. علاش؟ لان هذاك مسحوق السدر فاش كيبقى يتخلط مع الزيت، يعني بالزربه كيطلق المفعول ديالو. وهذيك اوراق السدر اللي غديروها كامله، هذيك شنو هي الدور ديالها؟ غتبقى تطلق المفعول ديالها بشويه. يعني طيله فترات العلاج ديما غتكون واحد الحاجه كتطلق دائما. هذاك الشيء الفائده ديال. وهنا هاد الزيت البنات راه ما صفيتهاش، كتبقى بحال هكا باش ديما كيبقى عندي المنافع، كيبداو ديك الزيت كتبقى ديما تاخذ المنافع اللي خاصها. ثانيا عندي قطرات ديال زيت اساس القرفه. الا لقيتو قطرات، نشوف واش نوريها لكم هنا. يعني عندي زيت اساس ديال القرفه. الا ما لقيتوش البنات، بالنسبه للبنات اللي ما متوفراش، يعني اللي ما كاينينش في اوروبا، ها هي اللي ما كاينينش في اوروبا
وهي يعني زيمت بالالمانيه وبالفرنسي هي الكانيل، يعني الويل اسونسيال ديال الكانيل. ما لقيتوش زيت اساس ديال القرفه، غادي ديروا عواد القرفه، غير تكون القرفه الحره هي اللي صالحه، يعني حيت القرفه راه فيها جوج انواع. فيها واحد النوع اللي كيكون هو الغلاف الاول ديال الشجره ديال ديك النبته ديال القرفه، وكاين واحد هو الغلاف الثاني. داك الغلاف الاول هو اللي تيكون فيه المنافع بزاف، وملي كتذوقوه كتلقاوه شويه كيلسع. هذيك هي القرفه اللي خاصنا. ما لقيتوش عواد القرفه ممكن ديروا غير معلقه صغيره ديال القرفه حتى هي قاضيه غرض. علاش؟ لان القرفه حنا علاش كنستعملها في هذه الوصفه هذه؟ فاش كتكون مع الزيت هي كتمشي كتهيج الدوره الدمويه، يعني فاش غادي تدخل في الجلده ديال الشعر، في الجلده ديال الراس، غادي تخلي يعني الدم يبقى يتمشى بزاف. وإلا تمشى الدم في ديك البلاصه يعني غيبدا ديجا ياخذ ليا جميع المنافع ديال الزيت اللي انا، وهاد المنافع اللي غادي نعطيه. دونك كنا 5 قطرات ديال زيت الاساس، وغنشدوا واحد قطعه ديال سكينجبير، قطعه سكينجبير طري غتقطعوها دوائر. قطعه سكينجبير غتخليوها بالقشور ديالها لان القشور ديالها فيهم منافع عظيمه. دونك ومن احسن يكون داك سكينجبير البيو، يعني البلدي، داك الرقيق، ماشي داك الغليظ ديال الشينوا هذاك تاع علاقه. ها وحده. ثاني حاجه وهي مهمه جدا، اوراق الشاي الاخضر الجافه. اوراق الشاي حاولوا الا لقيتوها، يعني البنات اللي في اوروبا خذوا لي تيزان ديال لو تي فير. الا لقيتو تيزان ديال لو تي فير بور غتشدوها وغتشدوا ديك التيزانه وغتحلوها وتاخذوا داك الشاي الاخضر اللي فيها وغادي تزيدوه على الوصفه. علاش؟ لان الشاي حتى هو انتي اوكسيدون، وهذا الشيء هذا غادي يساعد ليا ديجا الوصفه انها تبقى محافظه بحال كنحافظوا على الوصفه. وثانيا حتى هو عنده واحد الخصائص وعنده واحد الحوايج زوينه بانه يساعد حتى هو في التغذيه ديال الشعره، ديال الزغبه اللي غادي تخرج. زائد سكينجبير حتى هو راه هضرت لكم عليه، حتى هو عنده فوائد انه كيدعم الدوره وكيدعم وكيخلي الدم انه يمشي مزيان للشعر. ديكو ان الشعره كتمص بزاف، يعني كتغدى. حيت دابا يعني اغلبيه ديال المرات كيكون السبب ديال طيحه الشعر هو ان الشعر ما عندوش التغذيه الكافيه. شي مره كيكون عندنا مشاكل، مثلا الناس اللي ما كيديروش الرياضه، الناس اللي ما كيتحركوش. هاد الجوج المواد اللي حطيت لكم انا هنايا كياكتيفيو شويه، كيخليو الراس وكيخليو الدوره الدمويه تمشي للشعر وكيخليو الشعر يتغذى. ديجا الشعر الا تغذى راه هذيك هي الدنيا وما فيها. وعاوتاني عندنا واحد واحد المكون اللي هو واعر بزاف للشعر والجلده ديال الراس، هو لو بيمون دو كاين. البيمون دو كاين هو داك الفلفله السودانيه ديك الصغيره، ما عرفتش شنو كتسمى بالمغربيه، ولكن المهم داك الحار الصغيور ديك السودانيه، الفلفله ديك الصغيره ديك اللي صغيره ولا فيها واحد هذيك المسمومه، هذيك اللي كتكون كتلسع، هذيك خطيره للشعر البنات، خطيره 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 بزاف. يعني سواء لطوال الشعر، سواء للصحه ديال الشعر، اللمعان ديال الشعر، الدوره الدمويه الشعر، تغذيه الشعر، فيها جميع الفوائد. انا في هاد الوصفه هذه جمعت لكم توب، يعني جمعت لكم كاع داكشي اللي اللوكس واللي كما كنقولوا حنايا لا تيت دو ليست ديال كاع العناصر اللي تتغذي الشعر وكتنبت الشعر. دونك غادي المهم دو ساسون غادي نبارطاجي معكم. انا غادي نصور هاد الورقه هذه ونحطها لكم في الجروب وفي الصفحه. ولكن ها نتوما اللي بغى يدير سكرين، اللي بغى يسكريني الوصفه، ها هي فوالا البنات. الوغ كيفاش غادي تطبقوا هاد الوصفه هذه؟ هاد الوصفه يعني غتبقاو تشقوا بها الشعر. قلت لكم في الاول داك الاسبوع الاول والاسبوع الثاني والاسبوع الثالث حاولوا تستعملوها 2 مرات في الاسبوع، وتخليوها في الشعر واحد 2 سوايع 3 سوايع قد ما سخاكم الله. تخليوها هاد الوقت، تخليوها ومن بعد كتغسلوا شعركم. ومن الاحسن بيان سور تغسلوه بشامبوان ما يكونش اغريسيف للشعر، يكون طبيعي، اولا تغسلوه بالغسول. المهم راكم عارفين هذا الموال راني تنقول لكم ديما في لي فيديو. الوغ دوكو فوالا 2 مرات في الاسبوع، ومن بعد الاسبوع الثالث تقدروا ديروها غير مره واحده في الاسبوع، وغادي تلاحظوا الفرق. وكنتمنى انكم تردوا عليا بلي كومونتير اولا في الجروب. وهادشي هذه هي الوصفه ديال اليوم، وكنتمنى ان شاء الله البنات انني واخا تعطلت عليكم سمحوا لي. وها نتوما كتشوفوا يعني كان خاصني نشرح لكم، وللاسف ما قدرتش نديرها قدامكم لانني ديجا درتها 2 مرات. فوالا البنات، وصلنا للنهايه وكنتمنى ان شاء الله تفيدكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.